الشخير اذا شلنا عادة الاشياء الواضحة، مريض عنده انحراف شايد بالحاجز الانفي، اقول نعم. شايد انا بسيط، لازم بالتشخيص نكون دقيقين. نعم. زين حتى ان الشخير اول شيء اذا انحراف زايد، عند اللحميات الضخمة اتوقع انه يشخر، وزن زايد، ان عندنا حسبة اسمها بي ام اي الطول، نحسب الطول بالوزن. زين لاسبوعين اذا كان الزياده مهما يسوي عمليه شخير ماكو فايده. زين الا لما ينزل وزنه. بالضبط. واحد عنده حجم اللسان يكون عندنا، نفتح حجم المريض الفم ماله، نشوف درجات، انك مرات من اول ما تفتح حلقه تشوف اللوستين والمجرى. نعم. اكو واحد ثاني لا اصلا بطل حلق لسانه بس يبين شويه اللهات، واحد اصلا ما يبين. فهذا الدرجات هذه يختلف. زين انك تقول اسوي عمليه ولا لا. شيء ثاني حجم اللوز اللي قلنا، اوكي نفس الطريقه حجم اللوز، اكو لوز صغيره فما اعتقد تسوي اللوز متضخمه اكيد. هذه مرات مريض يقول انا ما تلتهب، ما يخاف ما تلتهب، لكن اللوز هي السبب. الحين نسال عن طرق علاجها اذا حبيت، وهاي شيء مهمه. عندنا اكثر من سبب. عندنا سبب اولا موضوع الهايجين، انسان شو يقول خفف وزنك. نعم. اوكي انسان اللي ينام على ظهره، زين نقول له زين ينام على ظهره، نقول له مثلا بعض يحطون باسكت يسوون سله، زين بحيث انه ما ينعض يتحرك. نتكلم عن الاشياء الثانيه، بعضهم يحط بما ان اللسان اكو نايف مثل جهاز تشغله داخل الفم، يلبسها وتسحب اللسان داخل، تسحب لسان ايوه عفوا لبرا. نعم. لكن هم المريض يتاذى ما يقدر. ما يقدر. اكو عمليات انتم تسوونها الماكسيلوفيشل، انك تكسر حتى ادفانسمنت، عمليه نعم. نسبه النجاح زين، لكن هم عمليه مو بسيطه. نعم. زين اكو عمليه تنسحب عظم الهايو بون، هذه تنسحب. نعم. هم مو بسيطه، ولكن وطلعهم جهاز جديد مثل بس ميكر توصل الكهرباء حق العصب الهايبوغلوسال، العصب ال 12 اللي مالت اللسان، لكن هم تحت التجربه. نعم. شنو الاشياء الثانيه بعدنا؟ الماسك يسمونه السي باب، يمسك المريض بحيث يعطيه هواء على طول دايم، هذه نجاحها 100% عن الاختناق، على الاختناق هذه، ولكن المريض ما يتحملها. نعم. بس عفوا دكتور، هالعلاجات هذه هي حق الشخير اللي هو المضاعف اللي فيه معاه اختناق وممكن يسوي مضاعفات او شيء. الشخير العادي البسيط اللي عاده موجود عند الناس، هل في مانجمنت معين من كل واحد؟ بالضبط. اول شيء نعرف مو كل شخص عنده مشكله بالسليب ابنيا او يسمونه اختناق. نعم. الاغلبيه الناس اللي يشخرون ما عندهم مشاكل. اغلبيه الناس ما تختنق مثلا. اوكي تلقى الشيء اللوز يختنق، لكن رخاوه جسمي يرتخي عنده. نعم. زين قلنا بعض المرضى يقول انا احط لي بلاستر هذا اللي هنا بالستيكر يبيعونه تحسن، شيء جيد وفعلا فعال. العظمي هذا يكون عنده مشكله بدايه الفالف الصمام في بدايته. زين اكو حاليا في ناس في بعض الحالات نحط لهم البيلرز امبلانت، عباره عن مثل نغرز مثل ماده بلاستيكيه باللهات عشان تخلي اللهات او السقف الحج يكون صلب شويه عشان اكثر. بالضبط. نعم. اوكي. اكو حالات تكون مرات حق الشخير نشد جزء من اللهات او شيء اللهات اللوز، كل مريض له بروحه، نشوف وين مكان سداد نسوي له. اكو بعض الحالات نشد جزء من خلف اللسان ليزر طبعا. اوكي. نعم. او نسوي نخف منه. طبعا هذا تكون علاجه بطيء، ولكن للحين ما في علاج نقدر نضمن حق المريض ان الشخير راح يروح الا يكون في شيء واضح. انا في بعض المرات اقول انت راح يروح عندك الشخير لان في شيء واضح، اللي غير واضح هذا ما يكون شيء مضمون. ممكن تحاول فيه باكثر. ولكن ارجع انك كل مريض يخف وزنه اذا كان اوفر ويت عاده يخف عنه كشخير وكاختناق.